من الطيارة للفول. الطيارة الفول. السلام عليكم متتبعي القناه، كنتمنى نتوما كتشوفوا هذا الفيديو تكونوا كلكم في احسن الاحوال وصحة جيده. اختي هذه 4 الصباح، شوف الدنيا خاليه، غير انا وربي. فين ماشيه؟ ايوا فين غما مشيت غادي نديكم معايا، خليكم معايا وشوفوا الفيديو حتى الاخير. خارجه ناعسه، هذه 4 الصباح خارجه ناعسه، مازال ما صحيتش. البنات نتوما كما كتشوفوا حنا كنا كنعاينوا، هذه راه 8 كنعاينوا في المطار، مطار فرانكفورت هال، والنعاس كيدهشر فينا. في الحقيقة الليل كله انا ما نعساش، ودابا جا فيا النعاس، كنعايني فوقاش غادي نطلع للطياره باش النعاس، ومنين نفيق عاد غادي نسجل لكم. كما كتشوفوا الدنيا متلجة، واحد البرد ما نقول لكمش، بارد بزاف. هنا اختي حنا طلعنا فوق السحاب وراحنا ماشيين طايرين السماوات. اختي دزنا اوروبا ودزنا البرد والغيام وكل شيء، حنا قربنا باش غادي نوصلوا. كما كتشوفوا هنايا الارض باينة، باين البحر، باين كل شيء، الشميشه، الدنيا زاهيه ومشمشه، وهنا ان شاء الله غادي ننزلوا. مرحبا بكم في المغرب، وهي هذه المفاجأة والرحلة ديالنا ما شاء الله. حنا شوفي مكبطين ملويين والشمس كتحرق والطربوشه لا حيدتها، غادي نلقى الشعر ديالي ناعس. داكشي علاش انا غادي نخليها تقريبا حتى نوصل للطوموبيل وعاد غادي نحيدها. ومرحبا بكم في المغرب ما شاء الله. الشميشه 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 يا البنات، عرفتو غزال الجو هنايا. ودابا غادي ندوزو في الجمارك في داكشي، وغادي ماشي في الطريق عاوتاني نوريكم شي شوية. ومرحبا بكم في المغرب ومرحبا بيا في بلادي. دابا اختي دزنا الجمارك، دزنا كل شيء الحمد لله. الرحلة كانت في امان الله وحفظه، كل الامور كلها كانت مزيانه. ايه هو شوية النعاس، شوية النعاس، قسمنا النعاس. نخليها ونشوف. شحال داير، واش يعجبك ولا ما يعجبكش. هو الثمن كاين، نقول على واحد 8 دراهم ولا 9 دراهم. دابا ها غندوق شي حبه. ما بزاف والو. شحال؟ دوق الفول. دوق هادو راه الفول ديال البلاد. كيف الثمن؟ هذا كنحسبوا لك رخيص شي شويه، غير 160. شنو هو؟ هذا. هذاك ديال التفوار. هذاك 160. طري. التفوار بشحال؟ شحال ديال التفوار؟ 160 غنحسبوه، راه كنبيعوا ب 180، 160 دابا. حيدي من الطريقة مالكه، حيد. دير ديال التفوار 3 كيلو، 3 كيلو التفوار. ديال التفوار مزيان. 3 كيلو ديال الحبوب باش نخضروا به الحيمه، ياكي؟ وزيد شي حبه. راكي كليتي له كيلو كله كليتي. كليت كيلو. بالطيارة الفول. زوين زوين. حيدي من الطريق. من الطيارة للفول. من الطيارة الفول. شو الدنيا تبارك الله مشمش. هذاك ما كيسكاتش ديال ربعه سني من الاخر بالحبوب. هذاك اللي طري. حيت مني كيتفرك ما كيبقاش فيه والو. ملكه. نفخني الفول، نفخني الفول. لا غيكون. كليتي الفول؟ لا غيكون. نفخنا الفول، حلو ما شاء الله. لا ما شاء الله الفول غزال. عين عين رشيد، دير la recette تاع الفول بالبلبوله. يلا هضر، كي غادي نديرو؟ غادي ديري يا خصي ديال الشعير، ديال البلبوله ديال بلبوله الشعير. البلبوله ديال الشعير تفور. تفور اياه. كتفور هي والفول. ايوا. كسكاس، ايوا، دير معاها زويته بلديه ومليحه وتاكل بالصحه. بالصحة والراحه. هذه وهاد الاكلة هذه منين؟ غياتيه برنوس. غياتيه. غياتيه، هذه غياتيه، هاد الاكلة هذه الفول بالبلبوله. بالبلبوله. ايوا ديروها البنات. هذا يكون عنده بقوله، هذا يا هذا حبسه مينا، هذا نتاع الواد هنايا نتاع البحيره. هذا بقوله بغيتو. هذا هذا عنده البقوله قصيره. اما زالينا نكمل. كاينين شي ثلاثة اللي راه فين كيبقاو الهياج، فين هذه الخضره، شي حاجة على الماء عندها. هذه بلديه. بلديه مينا، بلديه. عندك واحد المعلومات وخذيها، شتي الا لقيتي البقوله مقيوسه بالبخوش راه ما مداوياش، ولا لقيتيها هكا كديري راه مداويه، يعني البخوشه ما تدورش، والله ما تدور، ما مداوياش ولا مداويه. ايوا انت. شحال هذا كسميتو؟ الخزه. داي. شي غادي تعطيني؟ البقوله وحده. لا، انا مخلص انت من هذه ومن هذه. خلص. والقرعه بشحال؟ 5 دراهم الكيلو. عاد جبنا شي وحده ديرو كسكسو. شو كتاكلي؟ خزو. خزو. وشو الحلاوة تقول لك موسكه راه. لا هو. البيطراف غزال. شنو هاد اللفته ديال شنو هادي؟ تا هادي كيديروها في الكسكسو. هذيك لفتوه، هذيك ديال هاد موالبات خير. تبارك الله الخرشف غزال. زوين. فهمتي؟ هادي تجي الطعيمه زوينة هادي. هاد احسن حاجة. يلا دير شحال كيلو؟ دير شي دير كيلو. 5 دراهم هانت. هلا دير. هاي ما الدوق. هاكي. لا لا ما ندوقش، لا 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 لا، دير لي شي عطيني حبيبة الكسميسه سادة. شوفها مالكه. لفت البنات الطريق كلها وانا كناكل، كليت الفول وكليت خيزو، دابا اللفت. هو spécial. ما تكثريش امينه. هادي زوينة، هادي مضروبة من هنا، شوف. غزاله ما شاء الله، الله صافي غير الله يدومها نعمه علينا في المغرب يا ربي. دابا حنايا عطانا الشيفور، عطانا la recette تاع الفول. دابا شرينا البقوله وغادي يعطينا la recette تاع البقوله. يلا يا رشيد قلنا. البقوله كيخصها تفور البقوله بالحر ديالها والعطريه ديالها، خصها تكون الزيت بلديه والزيتون مدقوق. الوصفات ديالها هذوما، الوصفات ديالها كتفور بالزيت، كل واحد شنو كيبغي يقليها. كاين مقلية بالثومه، بالصبار، معدنوس. كاين اللي كيبغي ياكلها هكذاك، كاين اللي كيبغي ياكلها هكذاك غير بالزيت البلدية. الزيت البلدية لا ما كتجي تجيش. زوينة. لا لا كتسكن، كتسكن البقوله. حامض مصير. والمهم حنا غادي نجربوا هاد la recette تاع الشيفور، غادي نديرها لكم نجربوها. غادي ندير واحد شوية غير بالزيت البلدية، نشوف كي غادي تجي. انا كتجي وانا ديرها بالزيت البلدية ورد عليا. خوتي كيديروها بالصفايه ديال الزيتون مطحون. وهي الزيت راه عارفه هي الزيتون هذاك المطبخ قلتي. هادي عمري ما سمعتها. وشوفي فيا وشوية ديال الحر السودانية. هو غتجي. لا ما تجيش حره بزاف، ما تقدريش فيها باش عاوتاني كتجي لذيذة، ما يمكنش تجي هكاك شي اللي ما كياكلش الحر ايوا صافي بزاف. حنايا حنا شرينا هاد البقوله هادي وغادي الشيفور هو عطانا la recette نتاع الفول وعطانا la recette نتاع البقوله. غياتي. غياتي هادي la recette غياتيه نواحي التازه. المهم حنا غادي نجربوا ونردوا عليكم الخبار. الحقيقة ديك الفلفله المشرمله ديال الغيات انا كنقولوا لها غيتا بزاف. الغياتيه. غياتيه كاين شي علاش شنو الغياتيه؟ حيت هي غياتيين كيديروها بزاف. كياكلوها بزاف حره. لا كيديروا فيها الزيت بزاف. هي الزيت البلدية. ايوا صافي ملي غادي نديروا هاد الوصفة هادي غادي نرد عليكم الخبار ونخلي لكم النمرة نتاع رشيد اللي غادي يجي لهاد النواحي. على فكرة هو اي واحد كيعيط له فين ما بغيتي يديك المعاملة، السوقان ما نقول لكمش كيسوق مزيان. تاكل الدجاج بلدي، تاكل قناين، عاوتاني restaurant. عنده الدجاج بلدي، عنده كلشي. واللي باغي يدير شي tournée نتاع المغرب راه كيديرها حتى هو. يعني اللي كنتو intéressés غادي نخلي لكم النمرة التليفون ديالو، فين ما بغيتو يديكم المغرب كله يديكم ليلو ومساعف والسوقان. سيروا ناعسين ما تخافوا ما حتى شي حاجة، ياك السي رشيد؟ خوفي والوقت هو الوقت، فقاش ما قلت له اجي كيجي، والثمن كيدير الاثمنه مناسبة. الله يعمرها سلعه. هذه شحال وانا كنمشي معاك رشيد كتجيبني؟ مده 10 سنين ولا اكثر. اكثر من 10 سنين، اكثر من 10 سنين. دائما كنعيط له من المانيا، نعيط له نقول له رشيد غدا فوقاش غادي نكون، وكيجي كيديني وعنده الخاطر يديني فين ما بغيت وكل شيء. الله يعمرها سلعه. اللي كانت intéressée في نواحي وجده، نواحي فاس وكل شيء، يساريكم يديكم. كتبوا لي في les commentaires نعطيكم النمرة ديالو. عينوا البنات. بالنسبة للبقوله هذيك اللي قال لك ديروا فيها غير الزيت البلدية وشوية د المليحه، ها علاش؟ قول علاش رشيد. قول علاش كتبقى عندها داك الجهد ديالها، كيبقى داك المنفعة ديال هذا الفيتامين ديالها زوين. الاخرى كتقلى كيحيد منها الفيتامين، هي حتى هي مقلية زوينة، ولكن هي كمفوره بالزيت البلدية كتجي زوينة. عندك لا الفول بالزيت البلدية ولا البقوله. شهاني ولا مثلا. بالنسبة للبقوله البنات، هو مني كديري لها التشرميله وديك الشيء قال لك كيمشي لها les vitamines ديالها، ولكن السبانخ ملي كتاكليهم غير هكا كيكونوا طريين وديري معاهم المليحه، يعني كاع المذاق ديالها كاع الفيتامينات ديالها كيبقاو فيها. داك الشيء علاش دابا عرفتوا قوة اللي بقى كيعطيني في les recettes. جاني الجوع واخا تغديت شهانه في البقوله والفول وكل شيء بدا يعطيني في les recettes. دابا جاني الجوع. ايوا شنو غنديروا رشيد؟ نحبسوا عاوتاني نعاودوا ال deuxième mi-temps ناكلوا شي حاجة ولا شنو؟ ها ندوزو الودا منين عاوتاني الشوا ولا حنا ندوزو الطريق كلها هي ماكله؟ حنا نزلنا من الطيارة وماشيين كنسرحوا كاع حنا كناكلوا. اودي تبارك الله عليك يا رشيد، الله يخطيك، الله يخطيك، الله يعطيك صحتك، خلي لك وليداتك. ماري ديالنا بزاف، شوفوا الشميشه. شميشه غزاله البنات، شنو غادي نقول لكم؟ وانا. جايبه غير حوايج نتاع الشتاء. شرينا كلشي. كلشي كي قالت اختي، قالت لك شري هنا كلشي موجود، غادي نشريو هنايا. لبسه ماشي مشكل. لبسوا خيح الجلابه حنا كاع. ما عندك شي وقت تاتينا باش ياك رشيد، لبسوا الجلابه صافي. هنايا تلبسي. الحجرة موجده. ولا بغيتي الحجرة راه موجده لنا جليليبات. ولا البيسه تشريها ماشي مشكل عاوتاني، هذا المغرب ما الجلابه عرفتي حقيقة حنا في المغرب نلبسوا الجليلبات المغربيين. غنقلب لكم البنات تشوفوا الطبيعة، والله الا واحد النهار مشبش غزال. الحقيقة عندي الحظ، راه جينا وحنايا ناقص 8، عرفتي هذيك المعاينة نتاع المطار وجينا مكبطين ولابسه بزاف وكل شيء، عرفتوا السم د البرد. الله اكبر. شوفوا البنات ما شاء الله الطبيعة، ها انتم الشميشه والجو غزال، كاين لا برد لا والو. دابا هنايا البنات نحن داخلين في الدخلة نتاع تازه، نتوما كما كتشوفوا هي شوية د الربيع. الحقيقة ما طاحتش الشتا بزاف، داكشي علاش ما كاين غير شوية نتاع الربيع، ولكن زوين. والجو جو غزال. دابا البنات حنا وصلنا، راني تحشيت في الفريشه كي سميتو، ها الوالدة ها اختي فين محشيه، كلشي محشيين حداها هكا. جينا تحشينا حدا الوالدة هنايا، غيديروا لنا كويس داتاي. درنا رحله ابو بطوطة، حقيقة فيا واحد العيا باغا غير نعس، باغية غير نعس. ها هي امي مسكينه، ها بغيتش نوريها لكم، ها هي انا محشيه معاها في الفراش. ها ايوا خليكم معنا وغادي نكمل لكم الفيديو. ملويات الملاوي كانهم كيعاينوا، هاني انا فرمت هادي. هانتوما ها الفول اللي جبنا من الطريق، تفور وتربز وتشرمل وكل شيء، وبيه غادي نتعشى وموراها غادي نضربها بنعسه. ما شاء الله انا ما شفتش la recette كيفاش غادي نديرها لكم. الا كنتو intéressés la recette نتاع الفول مشرمل، كتبوا في les commentaires وانا نقولها لكم، لاننا نعست ما عرفت شنو داروا فيه، ولكن لذيذ وغزال وما شهيتكم. كنجيو هذا النهار على نهاية هذا الفيديو هذا، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة فما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. دمتم في امان الله ومع السلامة.